السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جيت نقتسم معكم الخبز المعتمد عندي، خبز الشعير اللي كنعتمدو منذ سنوات طوال، واليوم حبيت نقتسمو معكم حتى نتوما تستافدوا من هذه الوصفة وتطبقوها. خبز ديال الشعير اللي كيجي رطب ومفشفش وخفيف ومهوي، الا جربتوه ما غاديش تستغناو عليه، بدون دقيق ابيض وصحي 100%. نتمنى الى عجبكم الفيديو تخليوا لي تشجيعاتكم وما نطولش عليكم، ندوزو مباشرة للمقادير وطريقه التحضير. عندي هنايا نص كيلو ديال دقيق القمح الصلب اللي هو الفينو، نص كيلو ديالو مع نص كيلو ديال الطحين ديال الشعير. بالنسبة للشعير يعني ما فيهش النخاله ديالو، كيكون مغربل من النخاله، وكما كتشوفوا اللون ديال الشعير كيكون مائل للون الرمادي، ماشي بحال اللون ديال الزرع. غادي ندير واحد الحفرة في الوسط ديالو وندير فيها قبيصه ديال الملحة، مقدار معلقه صغيرة ديال الملح، الملح حسب الرغبة تقدروا ما ديروهش، مع معلقه كبيرة ديال العسل، عفوا ديال السكر اللي تقدروا تعوضوها بالعسل، معلقه كبيرة ديال خميره الخبز الفورية. وغادي نبدا نعجن بالماء من الروبيني، حيتاش الجو سخون غنعجن بالماء من الروبيني. الا كان الجو يعني بارد غادي تدفيو الماء واحد شوية، يكون فقط دافي ما يكونش الماء سخون. غادي نبدا كنعجن العجينة ديالي بحال هكا، كنضيف الماء شوية بشوية وانا كنعجن. يعني غادي تشوفوا باللي هاد العجينة كتفرتت وما هياش، فراه عادي، العجينة ديال الشعير كدير بحال هكاك، غير عطيوها الخاطر وعجنوها بشوية عليكم ودلكوها، راها غادي تطلق وغادي تجمع. الا عندكم العجانه اولا الترموميكس ماشي مشكل، عجنوا فيها، غير الماء ما تضيفوش كله في خطره واحدة. يعني فاش ديروا الطحين ضيفوا الماء بالتدريج شوية بشوية. انا من بعد ما عجنت هنا العجينة مزيان ودلكتها، غادي نضيف ليها زوج معالق كبارين ديال زيت الزيتون ونعاود ندخل فيها داك الزيت. شفتوا معايا طريقه جد بسيطة، فقط تبعوا المراحل وتبعوا النصائح. هنا من بعد ما دلكتها ودخلت فيها داك الزيت، غادي نكورها، ندهنها بشوية ديال الماء ونغطيها باش تخمر. فاش كيكون الجو سخون ما كتاخدش الوقت في الخميره بزاف. العجينة ديال الشعير البنات راها دغيا كتخمر، حاولوا ما تغفلوش عليها، ما تخليوهاش تخمر اكثر من القياس. فاش كتكثر فاش كتخمر اكثر من القياس، فاش كطيب كتجي قاصحة ومدقصه، ما كتجيش زوينة اطلاقا. يعني خليكم على بال une fois تخمر لكم العجينة ديالكم بداو تقرصوها. فانا هنايا من بعد ما كورتها دهنتها بشوية ديال الماء وغادي نغطيها بواحد السلوفان وواحد الفوطه ونخليها تخمر. الجو سخون ما كتاخدش وقت كتير، انا خدت معايا تقريبا 30 دقيقة فقط، كانت واجدة وخامره. من بعد ما خمرات ليا العجينة ديالي، غادي ندوز نحيد ليها داك السلوفان. الا بغيتو دهنوها بشوية ديال الزيت من الفوق من الافضل باش ما تلصق ليكمش في السلوفان. صافي هنايا غادي نخوي منها الهواء. هاد العجينة كتجي تبارك الله رطبه وكتجي الخبز مهويه ومفشفشه. غادي غير نديغازيها، نخرج منها الهواء ونبدا نقرصها. انا هنا غادي نقرصها في البلبوله ديال الشعير اولا الدشيشه الرقيقة كاع غادي نقرص فيها. بطبيعة الحال كنستعنوا بالماء. فاش نبغي نقرص الخبز غادي ندهن يدي بالماء، حيتاش العجينة كتلتصق في اليد. تقدروا تقرصوها في السميده اولا تقرصوها في النخاله، ماشي مشكل، قرصوها بداكشي اللي بغيتو. غادي نبدا بحال هكا ندير واحد الكرات صغارين، يعني انا ما درتش الخبز كبير، درت خبيزات صغار. تقدروا نتوما ديروا جوج خبزات ولا ثلاثة كبارين ماشي مشكل. غادي نبدا بحال هكا نقرص، ندهن العجينة ديالي بالماء ونوضعها في البلبوله. بالنسبة للتقراص ديال العجينة ديال الشعير دائما ما كنقرصوهاش بزاف، حيتاش العجينة ديال الشعير ما كتنفخش لينا بحال العجينة ديال القمح ولا العجينة ديال السميده. لهذا فاش تبغيو تقرصوها ديروا عينكم ميزانكم. بالنسبة للخبز ديال الدار راه مفيد وصحي، من الافضل يعني تصوبوه في داركم، راه ساهل من انكم تشريوه من المخبزات ومن المحلبات كل نهار، راه ماشي صحي، كيكون فيه محسن ديال الخبز، كيزيدوا فيه مواد اللي كتخليه طالع ومفشفش ومحمر. اللهم ديروه في داركم بحال هكا، خبز صحي 100%، خبز ديال الشعير اولا خبز ديال دقيق القمح. الا بغيتو بحال هكا هاد الخبيزات خليوها ليا في التعليقات، ونشارك معكم فيديوهات اخرين فيهم الطرق ديال الخبز. غنشارك معكم في القريب ان شاء الله خبز بدون عجن، غير خليكم معايا واشتركوا في القناة باش يبقى يوصلكم الجديد ديالي. هنا غادي نقرص بحال هكا، شوفوا داك البلبوله اولا الدشيشه، غادي نبدا نكور فيها الخبز. شوفوا معايا بحال هكا، نمرمد فيها مزيان داك العجينة ونوضعها في واحد الصينية ديال الفران. الكمية اللي شاركت معكم ديال الطحين كتخرج لكم ما بين 9 و10 ديال الكريصات بهذا الحجم هذا. فكما قلت لكم هنايا غادي نبدا كنمرمد العجينة ديالي في البلبوله ونستفها في الطاوه ديال الفران. كما ذكرت لكم راه العجينة ديال الشعير كتخمر بسرعة، ومع الجو سخون ما خصكمش تخليوها تخمر بزاف وتفيض. انا فاش كنبدا كنقرص كنشعل على الفران وكنخليه يسخن. من بين الاسرار ديال النجاح ديال هذا الخبز هو الفران يكون سخون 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 على اعلى درجه. الا كيشعل من الفوق لتحت شعلوه الفوق لتحت، الا كيشعل غير من التحت ماشي مشكل، شعلوه من التحت ولكن على اعلى درجه، والفران يكون سخون من قبل بواحد القسماين اللي هي 10 دقائق هي القليلة. كل ما كان الفران سخون مزيان كل ما الخبز كيجيكم رطب ومفشفش، ما كيقصحش لكم في الفران. انا في هذا الاثناء غير غادي نقرص الخبز، غادي نشعل الفران ونخلي الخبز يخمر. في الخمرة الاولى خمر ليا في نص ساعة تقريبا، يعني واحد 25 دقيقة حتى نص ساعة. في الخمرة الثانية ما غاديش ياخذ ليا بزاف الوقت، واحد 10 دقائق او لا قل كيكون خامر، حيتاش الجو سخون، يعني راه دابا الجو سخون، راه الخبز دغيا كيخمر، وهذا ديال الشعير كيخمر بواحد الطريقة اسرع. هنا من بعد ما قرصت الخبز ديالي غادي نغطيه بواحد الفوطه، والفران بطبيعة الحال راني شعلته، غير كملت التقراص شعلت الفران على اعلى درجه. هنايا صافي شوفوا الخبز ديالي داز دابا ما كملاش 10 دقائق، شوفوا كيفاش خمر. باش كتعرفوا خمر كديروا صبعكم كتبركوا عليه واحد شوية، كتوضع واحد الثقبه، فاش كتحيدوا صبعكم كتعاود تعمر. شفتوا غادي ندخل الخبز ديالي يطيب، يعني راه كيطيب كيتحمر، تشوفوه ولا محمر ومذهب، كتخرجوه وكتقدموه بالصحة والراحة. الخبز من بعد ما كتخرجوه كتقدموه بحال هكا، زيت البلدية، كويس ديال اتاي مشحر بالنعناع، زويتينات، فخوماج، عسل، اي حاجة كتجي مع هذا الخبز زوينة بزاف، خصوصا فاش كيكون باقي سخون راه بنين بنين بنين. شوفوا معايا الخبز كيفاش رطب، شوفوا معايا تبارك الله هذا الخبز كيفاش كيجي، لا الشكل ديالو لا المذاق ديالو. الصراحة انا هذا خبز عندي معتمد، هو الخبز اللي كنوجد بزاف اكثر من الخبز ديال الزرع، اكثر من الخبز ديال السميده، كيجي رطب ومفشفش ومهوي من الداخل. شوفوا تبارك الله كيفاش داير، تحلفي عليه ماشي ديال الشعير. نتمنى الفيديو يكون عجبكم ونقول لكم بسلامه عليكم.